انا اليوم جبتكم حتى اراويكم من الاقوى، انا لو هو. تعالوا، راح اليوم الا اصل قبله. رجال. تعال تعال. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات. هاي شنو هاي؟ هاي عود جيت قبل الصلاة بساعه. ما احنا مو تقدر. قلنا لك ما تقدر له؟ ما تقدر. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. اوقف، تعال، انت منين لك هذا الايمان؟ تريد تصير مؤمن مثلي؟ اي والله، رحمه لوالديك. تريد تصير مثلي؟ تزوج اثنين نسوان. يعني اتزوج اثنين نسوان يصير مؤمن مثلك؟ يلا راح اتزوج الثاني. اخوان، باكر الزفه مالتي واريد حضوركم. ها، راح تتزوج؟ على الخير والبركه. الا اصير مؤمن اكثر من عنده. ماكو مكان انام بيه غير الجامع، خلنا نبات بالجامع. ها، عرفت سر الايمان؟ وجهك تقول خرزة مال فساد. تعال نام يمي، طردوك. الله لا يوفقك، اقول كل ما اجي القاك بالجامع، طلعت مطرود. الله لا يوفقك.